الإبداع، الإبداع لا يعرف صغيرا ولا كبيرا، بل الإبداع هو مجموعة عوامل تصنع المبدع، وهي الحرص على التواصل بالعطاء، وكما يقال: المرء أينما وضع نفسه. ومع صغر سنه استطاع أن يكون في الصدارة، وقد جاءنا يحمل بين وريقاته معنى الأصالة والكرم والجود التي تربى عليها بين أهله وناسه في محافظة المثنى. الشاعر هو محمد الأعاجيبي من السماوة. وين تروح من عندنا الارهابي ولد الاسمر، والغيرة عراقية، ولد الاسمر، ولد الاسمر، والغيرة عراقية، ولد الاسمر، اصل في الدم تلقاه عراقي، وغصبا عن دنيانا الباقي، اصل في الدم تلقاه عراقي. السلام عليكم ورحمة الله جميعا. جئتكم من مدينة الرميثة حاملا معي مقوار جدي شعلان أبو تشون كي يشارككم مهرجانكم هذا. هنيئا لكم التجمع هذا، هنيئا لكم النصر هذا يا عراقيين. أنا الجندي المشمم بالمهد بارود، أنا الجندي المشمم بالمهد بارود، وإحنا صغار أخذنا على الفشك شمرة. أنا من انقل جدم توقع دول جواي، أنا الجندي المشمم بالمهد بارود، وإحنا صغار أخذنا على الفشك شمرة. أنا من انقل جدم توقع دول جواي، أنا الجندي العراقي القائد الثورة. أمن أقول يا علي داعش يذب الثوب قبل سواها جده وطلع العورة. أنا الجندي المشمم بالمهد بارود، أنا الجندي المشمم بالمهد بارود، وإحنا صغار أخذنا على الفشك شمرة. أنا من انقل جدم توقع دول جواي، أنا الجندي العراقي وقائد الثورة. أمن أقول يا علي داعش يذب هدوم قبل سواها جده وطلع العورة. أنا من البس أمن أقول يا علي داعش يذب هدوم قبل سواها جده وطلع العورة. أنا من البس مرقط يطق ظهر القاع، أنا شلت العراق على الزلف شمرة. أنا من داهمت خرمشت وجه الغيم، أنا من داهمت خرمشت وجه الغيم، أنا من رفعت ايدي انشقت القمرة. ذيب ومن نام عيوني مفتوحات، أنا من الجنوبية وعصبة السمرة. أنا من البس مرقط يطق ظهر القاع، أنا من البس مرقط يطق ظهر القاع، أنا شلت العراق على الزند جمرة. أنا المن داهمت خرمشت وجه الغيم، أنا المن رفعت ايدي انشقت القمرة. ذيب ومن نام عيوني مفتوحات، أنا ابن الجنوبية وعصبة السمرة وعصبة صح جندي، ولكن صدر لو تشليت إذا ما بيد صيده ما يطب وكر. نعم جندي، ولكن صدر لو هديت إذا ما بيد صيده ما يطب وكره. مجرب من فتت زتيتهم لسعود، اخذ هالجزل مشفتت على الصحراء. ترى الصولة شفتها على الفضائيات، من ذاك النصر ما طلعوا قطرة. الدليل بصف اخوي انكتل ما رديت، ايد تهوس وايد تحفر قبره. مجرب من فتت رديتهم لسعود، اخذ هالجزل مطبت على الصحراء. ترى الصولة شفتها بالفضائيات، من ذاك النصر ما طلعوا قطرة. الدليل بصف اخوي انذبح ما رديت، ايد تهوس وايد تحفر قبره. انا شماغ الجنوب وغطرة ابن دليم، انا شماغ الجنوب وغطرة ابن دليم. يا سني يا اخوي، ورغم كلهن ما خذت نظرة. اعرفك ما تسويها وتخون الزاد. قضينا العمر خوة بلبل وشجرة، اذا تعطش يا سني على شماغ الجنوب وغترة ابن دليم يا سني يا خوي، ورغم كلهن ما اخذت نظرة، ما اخذت نظرة يا خوي، ورغم كلهن ما اخذت نظرة. اذا تعطش بماي وجوهنا نرويك، اذا تعطش بماي وجوهنا نرويك، جوعان الجنوب نمد لك سفرة وعلي. اذا تعطش بماي وجوهنا نرويك، جوعان الجنوب نمد لك سفرة وعلي، من حلق اخوي اخمش خبز وطيك، او علي من حلق اخوي اخمش خبز وطيك، بس لا تطبي الخاطر العشرة. انا شماغ الجنوب وغترة ابن دليم، انا شماغ الجنوب وغترة ابن دليم يا سني يا خوي، ورغم كلهن ما اخذت نظرة، اعرفك ما تسويها وتخون الزاد. قضينا العمر خوة بلبل وشجرة، اذا تعطش بماي وجوهنا نرويك، جوعان الجنوب نمد لك سفرة، الجنوب جوعان الجنوب نمد لك سفرة، جوعان الجنوب نمد لك سفرة. انطيني ايدك، انطيني ايدك محلفك بالعزيز عليك، مو وقت المجافة ومنك اتبرى. انطيني ايدك محلفك بالعزيز عليك، مو وقت المجافة او منك اتبرى. انا ابن الموصل ابن ديالة، والعنبار فزعت لي قبل لا تفزع البصرة. انا ابن الموصل ابن ديالة، والانبار فزعت لي قبل لا تفزع البصرة. عراقي او صوت سيف او اذبح على الصوت، مو قاطع لشارع واذبح بشفرة. عراقي او صوت سيف، صوت خنجر واذبح على السيف، مو قاطع لشارع واذبح بشفرة. اتغامز ويمنيتي مغامز العشاق، اتغامز ويمنيتي مغامز العشاق، اثقال وما غمزنا بيوم للشقرة. إذا تنكف الجندي يطيح ملح الهور، إذا تنكف الجندي يطيح ملح الهور، من قد ما بنصنا المرجلة مخضرة. أنا من أرجع أتغامز ويمنيتي، أتغامز ويمنيتي مغامز العشاق، مغامز العشاق، اثقال وما غمزنا بيوم للشقرة. إذا تنكف الجندي يطيح ملح الهور، من قد ما بنصنا المرجلة مخضرة. أنا منرجع عدل أمش كثر تختار، ما أريدك. أنا منرجع عدل أمي اش كثر تختار، ما أريدك تقلي أو جية القشرة مرضعتك. أنا منرجع عدل أمش كثر تختار، ما أريدك تقلي أو جية القشرة يمه مرضعتك مراجل حتى تحمل قاع. أشو رديت كنت بجبهة لو صفرة، لا تطبلي لا تطبلي لا تطبلي لا تطبلي بنفس طبل أمك بتابوت. أريد أنا من أرجع عدل، أنا من أرجع عدل أمش كثر تختاض، ما أريدك تقل وجية القشرة مرضعتك مراجل حتى تحمل قاع. أشو رديت كنت بجبهة لو سفرة، لا تطبل بنفس طبل أمك بتابوت. أريد أم الشهيدة تسمى لو مرة، خيطت تشفن، خيطت تشفن بيرية من طبيت. أنا ويا الموت، أنا ويا الموت زاد وكهكهت فترة. الفشق ما عيب ما ركيته بالشاجور، الفشق ركيته بالكافور والسدرة. الفشق ما عيب ما ركيته بالشاجور، الفشق ركيته بالكافور والسدرة. جيش الحر، الداعش، قاعدة، التنظيم، كل هاي الحثالة أو تسمع الزمرة. قبل هاي الأسماء، قبل هاي الأسماء أنتم عرب، أنتم عرب. شاخوش أريد اليوم أطلع كل حكم دثرة، أريد اليوم أطلع كل حكم دثرة. جيش الحر، الداعش، قاعدة، التنظيم، كل هاي الحثالة أو تسمع الزمرة. قبل هاي الأسماء أنتم عرب. جا خوش، اريد اليوم اطلع كل حكي مدثره. من البيكم نخاني وما فزعت وياه؟ من البيكم نخاني وما فزعت وياه؟ قضيت العمر بظهوركم وزره. لهسا بالقدس نكهة عراقيين. وعلي جيش الحر، جيش الحر، الداعش، قاعدة، التنظيم، كل هاي الحثالة وتسمع من البيكم نخاني وما فزعت وياه. قضيت العمر بظهوركم وزرة. لهسا بالقدس نكهة عراقيين. او على الطينة زلم تستاهل الحسرة. او حضرتك سوريا، حضرتك سوريا من طب، حضرتك سوريا من طبة اسرائيل يا هجاب قاعك جبهة النصرة. حضرتك سوريا من طبة اسرائيل يا هجاب قاعك جبهة النصرة. لو انا عنده حلق ويسولف الجولان عبصرنا لخواتك من مشان اسرع. لو ان عنده حلق ويسولف الجولان عبصرنا الخواتك من مشان اسرع. وعلى فكرة من رخصة وحدة الموضوع للأسماء اللي قلتها نوصل الفكرة. جيش الحر، داعش، قاعدة، التنظيم. على فكرة من رخصة وحدة الموضوع للأسماء اللي قلتها نوصل الفكرة. بفاضل طب خيته وزمخ يهل الشام القد حكايته خل يوصل الحضرة. على العراق تريد تسأل عن العراق تبين من بعيد.